Coucou, واش راكم؟ ان شاء الله راكم بخير، tout se passe bien pour vous. انا ça va الحمد لله، j'espère que راكم تجوزوا رمضان بخير، que راكم تصوموا بخير، كل نهاركم تاني راهو يجوز bien. انا ça va الحمد لله. بالكم c'est la première fois لي genre رمضان نحسلو autant du هكا الايامات الاولانيين، موالفه الايامات الاولانيين genre ما نحس لهمش كامل، نكون الطاقة والحيوية و راني KO. Comment vous dire، راني KO vraiment vraiment، genre حسيت له ماشي الصيام ولا زعما الجوع ولا la fatigue، العيا. ما je sais pas est-ce que le manque de sommeil ولا est-ce que c'est le fait d'avoir، بصح العام اللي فات j'avais les deux enfants. قولوا لي نتوما تاني راكم هكا ولا غير انا؟ ندير لكم sondage ومن بعدين نجي نعطيكم ماشي الجواب mais عندي on va dire une solution لحاجة من هاد ال sondage. راني حابة برك نعرف شكون هكذا وشكون هكذا. Est-ce que نتيا في رمضان تشياني ولا تسماني؟ Est-ce que نتي في رمضان تحبي تسماني ولا تحبي تشياني؟ انا perso نعطيكم، انا نهضر لكم على روحي، انا في رمضان d'habitude، quoique هاد العوام، هاد les deux dernières années، هاد السمان العام اللي فات وهاد العام ça va، بصح انا d'habitude في رمضان نسمان. علاه؟ Parce que en fait ما نفطرش bien à table، وبعد السهرة كامل نجوزها ناكل غير sucré. انا تعرفوني je suis très gourmande، نحب السكر، نحب ال sucré et tout، تسمى السهرة كامل ناكل قلب اللوز، ناكل كاطوات، ناكل sucré et du coup je prends du poids في رمضان. وانا نحب toujours في رمضان نحب نجيان والضيق لي هذوك اللي نشوفهم. اليوم جيت نهضر لكم على les serviettes hygiéniques، بصح pas n'importe quelle marque، جيت نهضر لكم على la marque الريام. كان عندهم avant que هاد le produit، donc هاد le paquet هدايا الريام، هادية c'est la serviette longue. و يا اخي y a pas longtemps ils ont sorti une nouveauté، donc خرجوا leur nouveau produit هدايا، donc c'est la serviette hygiénique donc الريام Maxi Nuit extra longue. انا j'adore، انا perso شوفوا malgré les grossesses et tout، bon quoique مع les grossesses ينقص شوية le flux تاع les règles، mais وشنو avec le stérilet، pour les personnes اللي دايرين stérilet كيما انا على بالهم، le flux يزيد، voilà، il devient très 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 abondant et il dure très longtemps، voilà، il dure plus d'une semaine ميداك. Donc vraiment نحوس le confort، voilà، نحوس le confort، pas de fuite surtout. Je ما نحبش كي نكون برا ولا نقعد نعس في روحي ولا on est toutes des femmes. Pour moi c'est pas c'est un sujet اللي il faut نهضروا فيه le plus normalement du monde، surtout pour les jeunes filles. Je sais que كاين بزاف des jeunes filles اللي vraiment elles souffrent من le flux abondant تاعهم، donc يخافوا les fuites. كاين اللي من داك elle préfère تقعد في الدار، تقول لك ما نخرجش rien qu'à cause de ça. والعكس اللي تميز هادية c'est qu'elle est vraiment fine، ماشي زعما un truc qui va vous déranger ولا، très fine، donc ما تحسولهاش vraiment، ما تحسوش كامل، et surtout très très douce، donc مخدومة en coton، hypoallergénique. Marque الريام تلقاوها disponible partout، vraiment partout في كامل les ولايات تاني. Et pour celles qui veulent commander، بالك اللي يحبوا يكومونديو en ligne ويليفريو لكم، تقدروا تاني تكومونديو en ligne directement من le site تاعهم، عندهم parce que un site في البيت، نخليكم le lien هنايا. بالك تاني pour celles اللي ما علابالهمش، la dernière fois كنت قلت لكم انه la marque الريام fait partie du même groupe que l'Orage, Tela et d'autres marques aussi. الشوربة تاعي راهي طابت، درت لها الفريك، ودوك نزيد لها هاد les épices هادو. Et puis شوفوا mélange après cuisson شربه، شحال يزيدوا البنه في الشربه. هاد les épices هادوما يتباعوا عند épices زهره، voilà épices زهره. شوفوا سيتهم العام اللي فات وهذا العام اللي كومونديت منهم، tellement بنان و tellement يزيدوا يبننوا الشربه. فيهم الداخل نعناع اليابس، فيهم des épices et tout. En fait سيوهم، vous n'allez pas regretter. سمحوا لي صوتيت لكم les étapes. الحميص انا نديرو هكا، نشوي الفلفل، نقية، نقطعو في la planche، نقطعو هكا رقيق رقيق. En fait راجلي هكا يحب ياكل، parce que الحميص انا نديرو surtout لراجلي يموت عليه. وبعدين نعاود نطيبو في المقله، نزيد له la tomate. La tomate من داك نشويها تاني، ومن داك non كي تكون genre bien هكا genre طرية et tout، نقطعها petits morceaux، نزيد نحطها طيب مع الفلفل، ندير لها زيت زيتون والملح، هذا ما كان، ويجي بزاف بنين. لازم نوري لكم اختي واش en fait ديسيدات دير لي انا. هادو ما نكذبش عليكم، ملي شفتوا هاد الموديل عجبني grave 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 عجبني. نتوما ثاني يرجع لكم هكا يقعدوا يعيطوا لكم، ومن بعد كي ديروا ما يريبونديوش، لازم تروحوا. Bref قلت لكم شوفوا شحال شبابه، هما يجوا ثلاثة، c'est un pack de 3 serviettes anti-taches et tout. يجي هكا imprimé، واحد في ال foncé، في ال gris foncé، واحد في ال gris clair. Bon ال gris clair راهو مسخ parce que استعملته. J'adore j'adore j'adore. ودارت لي الطابليه qui va avec. Bon انا les tabliers نحب هكا، نحب دوك نص، نحب هذيك اللي تجي قصيرة هكا، ما نحبش اللي تجي للفوق حتى الفوق. ديت لي فيها جيوب هكا، عجبتني هايلة fort. Merci beaucoup، merci اختي، ميرسي. Salam tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors je voulais vous présenter هاد la boucherie, c'est un très bon plan pour le ramadan. علاش؟ Parce que عندهم des trucs واجدين، غير ترفديهم من تما طيبيهم et ça fait l'affaire. عندهم صوالح épicés كما عندهم صوالح ما فيهمش les épices. هادوما c'est des trucs مخدومين viande hachée ولا poulet haché ومحشيين من الداخل ب gruyère ولا بفرماج ولا chacun واش يحب يكون محشي من الداخل، وكاين vraiment de tout. حفصة هادو ترفديهم directement طيبيهم et ça fait l'affaire comme pas possible. شوفوا عندهم poulet، عندهم la viande، عندهم صوالح vraiment شابين. En plus c'est un concept اللي ما شفتوش déjà ailleurs، concept بزاف مليح. يكون عندك ضياف وما يكونش عندك الوقت، غير ترفدي تدي من هنايا وطيبي directement. والحاجة اللي مليحة في هاد la boucherie c'est que les prix تاعها تلقايهم كيما كامل les boucheries، ماشي تشوفوا هكا حاجة شابه تقولوا هادو يغلو، les prix تاعهم بزاف هايلين. عندهم la viande تاعهم هايلة هايلة، شريتها البارح. عندهم déjà que les prix تاعهم بزاف raisonnables par rapport une boucherie اللي دير كلشي هكذايا، واللحم تاعهم بزاف هايل وبنين ويدوب في الفم. جبتو البارح je l'ai essayé، maman elle a adoré. Donc n'hésitez pas، روحوا ضربوا طلا، je sais que vous allez adorer، vraiment vous allez adorer، surtout البنات اللي قاعدين وحدهم ويعجزوا يطيبوا، ça fait l'affaire. صحة لكم.